السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم راح نبدي مشروع ماكينات الليزر. كلكم تعرفون احنا نشتغل من ماكينات الليزر صار لنا سنوات جدا طويلة، لكن كل مرة تنزل انواع جديدة وموديلات جديدة. اول شيء راح اطول عليكم شوية. اول شيء راح اشرح لكم شنو الليزر. الليزر هو ماكينات تنقش او تحفر على حسب الواطية مالتها. اسعار الماكينات تبدي من $300، ماكينة صغيرة موجودة عندي بالمستودع ما صورتها لكم. من ماكينه صغيره سعرها $300 وانت صاعد على حسب الشغل اللي تشتغله. الماكينه اللي سعرها $300 هي ماكينه اسمها فايبر، اسمها فراشه. $300 سعرها. ارخص ماكينه ب $300. مساحه العمل مالتها 17 في 20 سنتيم. قوه الوات مالتها 2.5 واط. الفراشه اللي هي ماكينه صغيره تصير هذه فقط تنقش. شويه نتطور من الفراشه نجي على السي او 2 اللي هو الليزر. الليزر عندنا احجام، عندنا مساحة عمل 40 مساحة عمل عفوا 30 في 20. ماكينة ليزر مساحة عمل 30 في 20. ال 30 في 20 سعرها $550، قوتها 40 واط. من انتقلنا من الماكينة الفراشة إلى الماكينة اللي بعدها اللي هي ترايست، مساحة عمل 30 في 20 قوتها 40 واط. صار عندنا شنو؟ نقش وحفر. بالبداية الماكينات الصغيرة اللي ب $300 هذه فقط تنقش على الأجسام، مثلا محافظ جلدية، خشب. بعدين صعدنا على الماكينه اللي احدث من عندها اللي هي ترايست 30 في 20 مساحه العمل. المصعد مالتها يصير يدوي، ممكن بعدين نفصلها. انا هسه راح اشرح لكم فد مختصر مفيد وبعدين نبدي بالمكاين. اللي احدث من الترايست اللي هي 40 واط سعرها $550. اللي احدث من عندها سعرها $1450. هي ايضا ترايست، مساحه عمل 40 في 60 تصير كبيره. قوه الوات مالتها يصير 60 واط. هذه ممكن انت تقطع وممكن انت تحفر وممكن انت تنقش على الاكريليك والخشب والجلود وبعض انواع البلاستيك والربل والكثير من الامور. نجي على اللي بعدها. هذه حاليا البدايه كانت مختصر على الليزر. هسه راح نجي شغله اكثر الاستفسارات تجيني شلون اشتغل على الخواتم، شلون اشتغل على المعدن. المعدن بعد ما يفيدك الليزر. من صارت كلمه معدن انسى الليزر. ننتقل اللي بعده هو ماكينات الفايبر ليزر اللي اليوم احنا تركيزنا راح يصير على الفايبر ليزر. الفايبر ليزر اللي هو يشتغل على المعدن، يعني صورته الرئيسيه يشتغل على المعدن، على الذهب، على الفضه، على الستيل. الفايبر ليزر طبعا مشاريع الليزر هي مشاريع جدا عالميه، فقط تحتاج منك شغله واحده، تحتاج منك انت تفهم بالتصميم. لو تفهم بالتصميم وتسوي رسمه حلوه اسم حلو راح تشتغل شغل كلش جميل. الفايبر ليزر والليزر بصورة عامة يعني ماكينة ممكن تصنع من خلالها ملايين المنتجات، مو آلاف، ملايين المنتجات. تعرف شنو يعني؟ يعني أنت اليوم عندك خشبة، من هاي الخشبة ممكن تطلع كثير فلوس. أو عندك قطعة معدن، أو عندك مثلا قطعة ستيل أو فضة، ممكن تطلع كثير أمور. ممكن تسوي قلادة، ممكن تسوي غير شيء. ما نطول عليكم إن شاء الله، خلونا نبدأ ونشوفكم الماكينات. بسم الله الرحمن الرحيم. أول شيء عندنا هي فايبر ليزر منضدي. فايبر ليزر منضدي بدون كمبيوتر، يعني تستخدم معاه كمبيوتر او لابتوب. اذا تريد احنا ندز لك فسعر الكمبيوتر اللابتوب $100. اي كمبيوتر ممكن يستخدمها كل السهله. هذه سعرها $1900، قوه 20 واط. هذه ممكن تشتغل على المعدن، على الزجاج، على اي شيء مثل هيك شيء. مثلا هسه هاي قطعه معدن، مثل هاي قطعه معدن وتريد تكتب عليها، او قطعه ذهب او قطعه فضه. الفايبر ليزر بعدسات. اذا تريد تشتغل شغل دقيق صغير تاخذ عدسه يسموها 100 ملم. ال 100 ملم يعني 10 سنتيم في 10 سنتيم، يعني 10 في 10، ما تشتغل اكبر. اذا تريد شويه اكبر تاخذ 15 في 15 سنتيم. عرفت شلون؟ احسن شيء انا انصحكم به انه تاخذ اصغر عدسه. ليش؟ لان الفايبر ليزر هي اصلا دقيقه، يعني تشتغل على الميداليات، المعدن، على الخامات. عرفت شلون؟ عاشت ايدك رحم الله والديك. يعني هسه عندنا هاي قطعه معدنيه، فمثل ما تشوفون القطعه المعدنيه هاي ما تتعدى 3 سنتيم. فافضل شيء تاخذ عدسه اللي هي 10، اللي هي 100 مل، 100 مل يسموها. العدسه اللي 100 اللي حجمها 100 تشتغل 10 في 10 سنتيم. كل السهل، راح يدوخ بالتفاصيل. هذه راح اركز لكم عليها. هذه الماكينه قوتها 20 واط، تشتغل على المعدن، يسموها فايبر ليزر. هذه صغيره منضديه تشتغل بدون كمبيوتر، العفو ما وياها كمبيوتر، يعني لازم انت تربط معها كمبيوتر على مود تشتغل عليها. هذه هي اول ماكينه مختصره. بعدين راح ننزل لكم
فيديو مطول على كل وحده. هسه خلصنا من هذه. هذا النوع هسه عندنا يسمونه فايبر ليزر 20 واط مع الكمبيوتر. هذا النوع نفسه بالضبط، عندنا 20 واط وعندنا 30 واط وعندنا 50 واط. قبل لا نشغله راح اقول لكم شنو الفرق بين ال20 وال30 وال50. الرسم والنقش نفس الشيء، الطاوله الكمبيوتر كله نفس الشيء. الليزر مالته الراس فايبر ليزر رايكوز، نوع رايكوز. ترى الفايبر ليزر به هواي انواع، هذا النوع هو الرايكوز. الرايكوز هو افضل انواع الليزر. الرايكوز انا نحكي عليه هو قطعه الليزر اللي موجوده داخل الماكينه، فهذا رايكوز. فرق ال20 واط على 30 واط على 50 واط بالقطع فقط. يعني انت اذا تريد تنقش نقش او رسم، هسه حاليا تقدرين تركزين على هاي، على هاي. اذا تريد نقش او رسم 10 واط 20 واط 30 واط كله ممكن. لكن اذا تريد قطع، شوفون هذه هسه، هذه ما تنقطع الا ب50 واط على حسب السمك مالتها. اذا عندك مثلا 1 ملم، فال1 ملم ينقطع بال50 واط بس بصعوبه شويه. اما اذا تريد تقطع نص ملم ب50 واط يصير سهل. اما الربع ملم 0.25 ملم بال30 واط لا بأس ممكن تقطعها، بس اذا انت تدور قطع لازم تجي على ال50 واط. هذا اللي تشوفونه حاليا مقطوع بقطع بال50 واط. شنو يعني قطع؟ يعني مثلا انا عندي فد قطعه معدن مربعه وارد اسويها قلاده او اسويها اسم مثلا. تعرفون هوايه ناس تسوي قلاده اسم بالذهب او الفضه او الستيل. فمثل هيك قطع شنو تحتاج؟ مثل هيك قطع تحتاج 50 واط. هسه احنا راح نشغل لكم ال20 واط. راح نشغل هسه حاليا ال20 واط وراح نشوفكم ال20 واط شو تسوي. كل ماكينه يجي وياها نسخه مال برنامج. البرنامج البرنامج يعني ما به هواي تفاصيل، التفاصيل كلها تصير برنامج التصميم. يحتاج لك برنامج تصميم كورل او فوتوشوب. اما هذا البرنامج مال ماكينه هذا بس للطباعه. يعني مثلا هسه احنا عندنا هاي كلمه هنا. خلينا نكبر الشاشه شويه. هذه كلمه هسه انا كاتب تكست، راح اكتب مثلا ياسر. ياسر ياسر بابا اهم شيء. بعد ما كتبت اجي هنا راح اختار لي قطعه معدن واجرب عليها. الاف 1 اول ما تضغط اف 1 راح يقول لك وين راح يصير الرسم. راح يصير الرسم هنا، تمام. انا هسه الكتابه كلش صغيره، فايش راح اسوي؟ راح اكبرها شويه. الاف 1 هو عرض، فقط عرض، يعني يعرض لك الرسمه شلون راح تصير. اوكي كبرتها هسه شويه. بالاتجاهات، اتجاهات الكيبورد يمين او يسار او فوق، بالاتجاهات مال الكيبورد انا اتحكم بالرسمه وين اريد اخليها الرسمه. شوفون شلون جاي تتحرك، تمام. لا واضح جيد. هسه احنا عرفنا الرسمه وين راح تصير هنا. هسه شو نسوي؟ نجي عندنا شغلتين اساسيه. الفايبر ليزر تعتمد على السرعه والقوه. طبعا البرامج اللي ادز لكم اياها أنا كلها باللغه الانجليزيه، هذا ما عليكم باللغه الصينيه، اللي يجيكم كله باللغه الانجليزيه. والبرنامج جدا سهل. كل ما عليك انت عندك شغلتين اساسيه، اللي مكتوب هنا هو السرعه والمكتوب هنا هو القوه. بالانجليزي هنا يكتبوا لك الليزر باور وهنا يكتبوا لك سبيد. كل ما عليك انه السرعه، انا هسه مثلا السرعه عفوا الليزر راح اسويه 50، ما اريده كلش قوي، راح اسوي الليزر 50. شنو هاي معناته 50%؟ 50% من درجه الليزر. الليزر انا سويته 50، السرعه خليها 2000 لان انا اريد بس رسم ما اريد قطع. هسه نجي نضغط اف1. بعد ما ضغطنا اف1 شوفوا لنا الرسمه وين راح تصير. خليكم مركزين هنا، تمام. هسه نضغط اف2. اف2 معناته ابدا ارسم. اف2 بدا يرسم. اعيدها، راح اسوي وحده جواها، تمام. شنو
راح اسوي هسه وحده جواها. الاف 1 هي تخليك تشوف الرسمه وين راح تصير. الاف 1 تخليك تشوف الرسمه وين راح تصير. اما الاف 2 هي معناتها اكتب بسم الله. شوف ما ياخذ لحظات، يعني ما ياخذ لحظات. شفتوا شلون؟ ياسر بابا كلمه. هذه حاليا انا سويتها مثلا بشقد بالله ب 30 50 العفو. اذا ازيد القوه مال الليزر راح يزيد الحفر عندي. شوفون هذه كل ما تزيد الليزر كل ما يزيد الحفر عندي. احنا بدنا نشتغل حاليا نقش مو قطع. اذا نريد نشتغل قطع، القطع نحتاج لنا 50 واط. عرفت شلون؟ على مود تعرفون شنو الفرق بين ال 20 واط وال 30 واط وال 50 واط. ال 20 واط 30 واط ممكن تشتغل به نقش عميق شويه نازل، اما القطع لازم تحتاج 50 واط على مود تحفر. عرفت شلون؟ هسه راح اشوفكم شغله ثانيه، اختلافات بطرق الكتابه. الشرح اللي راح اشرحه على هذا الماكينه، هو يشتغل على كل الماكينات، كل نفس الشيء. عرفت شلون؟ بس الواط يختلف. هسه حاليا احنا خلينا نشوف. اوكي نشتغل بظهرها. هسه حاليا راح نجي هذا الاتش يغير نوع الرسمه. احنا رسمنا رسمه، هسه راح نغيرها. انا اريد الرسمه تصير غير شيء لان هو بيه عده رسمات. نجي هنا، طبعا مثل ما قلت لكم كله باللغه الانجليزيه، واني عندي بعد شرح ثاني على كل ماكينه تقريبا فد نص ساعه هيك مفصل. حاليا احنا بدنا نشرح مختصر. اختارينا هاي الطريقه. هسه راح اشوفكم الرسمه شلون راح تختلف. رجعي لي هنا. رجعتي هنا. انا غيرت الرسمه، راح ادوس F1 وبعدين ادوس F2. جاهزه؟ بسم الله. شوف الرسمه هسه شلون تغيرت، شكل الرسمه تغير. دقيقه لحظه خلنا اطوخها بعد اكثر حتى تصير واضحه عندكم. انا هسه راح اطوخها اكثر حتى تصير واضحه عندكم. حاليا شوفوها. هسه هاي الرسمه شويه نازله، يعني محفوره شويه. عرفت شلون؟ هذه رسمه يعني من تمسكها بيدك ما تحس بيها بارزه. هذه صارت محفوره شويه. هذه كلها تتحكم به عن طريق اختلاف درجه الليزر. كل ما صار الليزر اقوى وكل ما صارت السرعه منخفضه كل ما يحفر زايد. كل ما صارت السرعه زياده والليزر عندك اخف كل ما صار شنو فقط شكل، على حسب الشغله اللي تريدها. هسه حاليا طبعا شرحنا مختصر على هذه الماكينه. هذه فايبر ليزر قوه 20 واط. الفايبر ليزر قوه 20 واط سعره هذا النوع 2200 $. سعره 2200 $. المنضدي عرضنا لكم اياه سابقا 1900 $. ال 30 واط سعره 2600 $. 30 واط سعره 2600 $. وال 50 واط سعره 3400 $. ال 50 واط سعره 3400 $. كل هاي الاسعار بدون الراوتري. راح يسالني واحد يقول شنو الراوتري؟ تصورين صحيح؟ الراوتري هو الجهاز اللي يجي هنا حتى يمسك الاشياء الدائريه، لان هسه هذه شفتوها تشتغل عدل. اذا عندك خاتم او شيء دائري وتريد تطبع عليه اثناء الطبع يعني او حلقه، عرفت شلون؟ فهذه تحتاج الى راوتر. الراوتر سعره مختلف، عندنا انواع. فالراوتر ينباع وحده، اذا تريدها مع الراوتر نعطيك اياها مع الراوتر. الاسعار اللي اعطيتكم اياها كلها بدون راوتر. هسه حاليا راح نعرض لكم شويه شيء مختلف. هسه ننتقل لهذه الماكينه. احنا عرضنا لكم الليزر وعرضنا لكم الفايبر ليزر. هسه راح نعرض لكم فشي شويه مختلف. راح نعرض لكم ليزر بس شكله شكل الفايبر ليزر. شلون؟ دقيقه ونحول على الماكينه اللي بعدها. هذا عندنا ماكينه ليزر. هذه الماكينه انا ما انصح بيها. تعرفون ليش؟ الليزر اكو ماكينات ارخص من هذا. هذا هو ليزر CO2 بس مصمم طريقه الفايبر ليزر. اذا واحد ما يعرف شنو راح اشرح لكم شرح مبسط. اللي صورناه قبل شويه كان فايبر ليزر. الفايبر ليزر هو يشتغل على المعدن، هذا لا، هذا مو فايبر ليزر، هذا ليزر. هذا يشتغل على الخشب، على الجلود، على الربل.
فهذا الافضل تاخذ مو هذا النوع، الافضل تاخذ الترايست اللي انا عرضته سابقا اللي كان سعره 1460 دولار. على كل حال انا راح اشغل لكم اياه هذا واشوفكم اياه بنفس الطريقه بنفس البرنامج. مركزه هنا؟ شوف هسه حاليا نفس الطريقه نفس الشرح، بس مجرد احنا هذه تشتغل على الخشب، ديك ما تشتغل على الخشب. هذه مميزه بالميداليات بالجلود بالاكريليك. نفس الحاله تدوس F1 على مود تعرف العمل وين يصير، وتدوس F2 على مود يكتب. احنا كاتبين تيست، خلونا نمسح التيست نكتب ياسر بابا، انا احب اسمي يعني ياسر، راح اكتب بس ياسر بدون بابا لخاطركم. كتبت ياسر، راح اقول له F1 راح يقول لي العمل راح يصير هنا. F2 شوف شلون سريع، شلون سريع بعد، كلش سريع. هذا شنو يستخدمونه؟ هذا مثلا خلينا نقول انت عندك ميداليات خشبيه، خلينا نقول انت عندك ميداليات خشبيه وتريد تشتغل ف 1000 قطعه 5000 قطعه، شو تسوي؟ تصفطهن هنا وتقول اوكي يشتغلهن، تشيلهن تصفط غيرهن يشتغلهن، عرفت شلون؟ وفي طريقه ثانيه، في طريقه ثانيه تستخدم عندك هذه الحديده مالتها، هاي تثبتها هنا بالبراغي. ومثلا انت عندك خلينا نقول الميداليه صغيره، فتجي هنا بس تحركها وين راح تجي؟ راح تجي بنفس المكان. فانت شو تسوي؟ دقيقه خلينا نضبط السسمه. فانت تشتغل وتشيل وتجيب غيرها وتقول له اوكي، وتخلص وتجيب غيرها وتقول له اوكي، عرفت شلون؟ شوف هسه انا جاي اشيلها وارجعها بس جاي يطبع بنفس المكان. ليش جاي يطبع بنفس المكان؟ هذا معناته شنو؟ انت اخذت القالب، من تاخذ القالب فانت مجرد تجي تخليها هنا تقول له اوكي. شوف انا شريتها ورجعتها وشريتها ورجعتها وبعدها يشتغل. هذه الماكينه انا ما انصح بيها. ليش ما انصح بيها؟ لان ما تسوى سعرها غاليه، ممكن تشتغل على الاكريليك، هذا اكريليك. واضح عندك؟ شوف هذا الاكريليك، انا ذيك الماكينات انصح بيها، بس هذه الماكينه ما انصح بيها. اللي يريدها يريدها، بس انا بالنسبه لي دائما اقدم لكم نصائح. الفايبر ليزر اللي عرضتهن اوكي، الليزر اللي عرضته اوكي، هاي كلش غاليه، هاي CO2 30 واط تبريد مالتها مي ب 4200 دولار، ما تسوى هذا السعر. يعني تاخذ ام ال 1460 دولار ممكن تغنيك وممكن احسن. ليش؟ لان ديك اللي عرضت لكم اياه مساحه العمل اكبر، مساحه عملها اكبر من هاي، عرفت شلون؟ فاللي هنا أنا نكون احنا شوفناكم الماكينات بمختصر مفيد ان شاء الله. بعد شنو بالله عندنا شيء بعد ملاحظه؟ كل ماكينه راح تنزل تفاصيلها وشرح للبرنامج، يعني اللي ما يعرف ابد بالليزر راح يجي يشوف الفيديو مال ياسر على اليوتيوب راح يصير محترف، عرفت شلون؟ من اول ما تربطها بالكهرباء لحد ما تطلع منتج كامل، اشرح لك البرنامج واشرح لك هذا، كل هذا مجانا وانا بخدمتكم ان شاء الله. وانتظرونا على اليوتيوب ياسر بابا بزنس.